السلام عليكم. دائما في لي probability S2 في لي فيديو فايتين كنا درنا لاناليز كومبيناتوار ودرنا لي زيكزيرسيس ودرنا الجينيراليتي سور لا تيوري دي زونسومبل ودرنا عليه واحد ليكزيرسيس على لانترسيكسيون او لونيون. في هذا الفيديو ان شاء الله دابا راه دخلنا في الكالكول دي probability. في هذا الفيديو ان شاء الله نمشيو على هذا البلان. كاينه probability simple, probability totale, probability composée, probability conditionnelle, la théorème de Bayes. كل نوع ديال probability غادي نديرو عليها الكور ونزيدو عليها واحد جوج ولا ثلاثه ديال لي زيكزيرسيس في كل فيديو. في نفس الفيديو غندير الكور ونزيد عليه لي زيكزيرسيس. في هذا الفيديو ان شاء الله غنديرو اول probability اللي هي probability simple. ان شاء الله غادي نديرو دابا probability simple. هاد البروبابيليتي سامبل امتى كنحتاجوها الى عندنا واحد ليكسبيريونس الياتوار سامبل، يعني عندنا واحد التجربه عشوائيه بسيطه، يعني ما كنحتاجوش دوك لي فورميل الاخرين اللي كاينين في لي بروبابيليتي توتال ولا كونديسيونيل ولا تيوريم دو بايز. هنا كنخدموا بواحد العلاقه اللي هي سامبل. هنا قال لك lorsqu'on utilise la probabilité simple c'est-à-dire elle appelle l'hypothèse de probabilité. هنا الا كنستعملوا الا كنهضروا على لي probability simple كنهضروا على ليبوتيز ديكي probability، كنهضروا على واحد ليكيب probability. هاد ليكيب probability اش كتعني؟ ليكيب probability signifie que chaque événement a la même probabilité ou même chance, c'est-à-dire l'hypothèse de l'équipe probability est vérifiée mais l'équipe probability n'est pas toujours vérifiée. هنا هاد l'équipe probability كتعني ان كل événement إلا حسبناه يعني كتخرج لنا لا ميم ريزولطا وبين لا ميم بروبابيليتي وبين لا ميم شونس. من نفس الريزولطا كتخرج لنا الا عندنا بزاف ديال لي زيفينمون إلا حسبناهم كلهم كنلقاو لو ميم ريزولطا. إلا لقينا لو ميم ريزولطا هنا كنقولوا ان هاد ليكيب بروبابيليتي راه فيريفيي مي إلا لقينا لي ريزولطا مختلفين كنقولوا ان هاد ليكيب بروبابيليتي ني با فيريفيي. هنا حيت ما كنقولوش ان توجور اي فيريفي، كاينين الحالات اللي كنلقاو ان لي بروبابيليتي ما كيكونوش ليكي بروبابل ما كيكونوش فيريفي، كنلقاو بعض ليبوتيز ما كيكونوش فيريفي، كنلقاوهم ني با فيريفي. باش نحسبوا واحد ليفينمون واحد البروبابيليتي سامبل كنستعملوا هذه العلاقه. في لي بروبابيليتي سامبل كنستعملوا هذه العلاقه. بروبابيليتي ديال واحد ليفينمون اكس ا ولا بي ولا سي على حسب المسميات كتساوي لنا واحد الكا فافورابل على لي كا بوسيبل. وهاد لي بروبابيليتي باش نحسبوهم راه توجور كيكونوا كومبريز اونتر 0 و 1، يعني كيكونوا محصورين ديما ما بين 0 و 1، يعني ما كيكونوش نيجاتيف وما كيكونوش كبر من 1، يعني كومبريز اونتر 0 و 1. يعني الا حسبتي واحد البروبابيليتي خرجت لك واحد النتيجه اللي هي 2 شي حاجه ولا 3 ولا شي عدد كبر من 1 ولا شي عدد سالب شي عدد نيجاتيف، انا عارف راسك بلي راه غلطتي. هنا غيعاود الحساب حيت لي بروبابيليتي راه كيكونوا محصورين ما بين 0 و 1 بحال قلتي نسب مئويه لي بروبابيليتي. فهاد دابا قلنا ان كتكون هنا الحاله اللي كيكون فيها ليكيب بروبابيليتي فيريفي والحاله اللي كيكون فيها ليكيب بروبابيليتي ني با فيريفي. هنا غادي نديرو جوج ديال لي زيكزامبل. ليكزامبل اللي كيكون عندنا فيها ليكيب بروبابيليتي فيريفي وليكزامبل اللي كيكون فيها ليكيب بروبابيليتي ني با فيريفي. اول حاجه نبداو بها هو ليكيب بروبابيليتي متى كيكون عندنا فيريفي. هنا غندير واحد ليكزامبل، ناخذ واحد ليكزامبل بسيط اللي هو لو دي، يعني كلشي كيديرو لو دي. واحد ليكزامبل كيكون بسيط. هنا قال لك اون لونس ان دي équilibré de 6 faces numérotées de 1 à 6 on s'intéresse aux événements suivants. هنا نلونسي واحد لو دي، نلوحو واحد لو دي كيدير بحال هذا الشكل، كيكون مرقم كل فاصه شنو فيه. كاين فاصل اللي كتكون فيه واحد، فاصل اللي كتكون فيه جوج، ثلاثه على حسب، المهم مرقم من 1 حتى 6. هنا اون بوز اول حاجه عندنا لي زيفينمون. اون بوز اول حاجه اون بوز واحد لونسومبل دو ريفيرونس، واحد لوميغا ولا واحد لونسومبل دو ريفيرونس اللي كيكونوا فيها الاعداد من 1 حتى 6. يكون فيها الاعداد من هاد لونسومبل كيكونوا 1 2 3 4 5 6. هاد لونسومبل هو دوك الاعداد اللي كاينين في هاد النرد في هاد لو دي.
ها ليفينمون اللي عندنا، لي زيفينمون اللي بغينا نحسبوهم. كما قلنا عندنا واحد لونسومبل لو ريفيرونس اللي هو من 1 2 3 4 5 6، يعني دوك الارقام اللي كاينين في النرت. هنا عندنا 6 ديال لي زيفينمون. ايفينمون 1 قال لك افوار لو نيميرو 1، ايفينمون 2 افوار لو نيميرو 2، ايفينمون 3 افوار لو نيميرو 3، ايفينمون 4 افوار لو نيميرو 4، ايفينمون 5 افوار لو نيميرو 5، ايفينمون 6 افوار لو نيميرو 6. يعني كل ايفينمون خاصنا نحصلوا على واحد الرقم. كل ايفينمون، كل حدث درناه يعني خاصنا نحصلوا على واحد الرقم. باش نحسبوها بهاد لي زيفينمون غنطبقوا ديك العلاقه اللي درنا قبيله، اللي هي هادي probabilité ديال واحد ليفينمون اللي كتساوي لنا لي كا فافورابل على لي كا بوسيبل، قلنا راه كيكونوا كومبريز اونتر 1 0 و 1. هنا اول ايفينمون اللي هو ايفينمون 1 خاصنا نحصلوا على واحد النيميرو في هاد لونسومبل ولا في داك لو دي يساوي 1. باش نحسبوا البروبابيليتي ديال هاد ليفينمون كنديروا البروبابيليتي ديال ليفينمون 1 كيساوي لنا لي كا فافورابل على لي كا بوسيبل، يعني لي كا فافورابل على لي كا بوسيبل. لي كا فافورابل اللي هما لي كا فافورابل اللي هما بغينا نحصلوا على رقم واحد، يعني عندنا رقم واحد ناخذوا حاجه واحده من هاد ليفين من هاد لونسومبل. يعني لي كا فافورابل شحال عندنا غير واحد، يعني ها هي على لونسومبل ديال لي كا بوسيبل، على المجموع ديال لونسومبل دو ريفيرونس اوميغا على لي كا بوسيبل اللي هي 6، يعني واحد على هاد 6. ليفينمون جوج هو افوار لو نيميرو 2، يعني ناخذ واحد الرقم، رقم واحد ماشي جوج ديال الارقام. هنا جوج يعني بغينا داك الرقم اللي هو جوج، يعني لي كا فافورابل على لي كا بوسيبل. هنا بغينا ناخذ رقم واحد اللي هو جوج، اللي هي رقم واحد اللي هو واحد، يعني خدينا واحد الرقم اللي هي اوميغا، يعني رقم واحد من اوميغا لي كا فافورابل اللي هي واحد. هنا ناخذ ماشي ما غاديش نكتبو هنا جوج، كون عندنا جوج كون خدينا واحد وجوج كون قال لنا هنا ناخذ 1 اي 2 غنديرو هنا جوج، ولكن قال لنا رقم واحد اللي هو جوج، يعني غنديرو واحد على 6 على لونسومبل دو ريفيرونس. ايفينمون 3 افوار لو نيميرو 3، يعني عاوتاني كل رقم يعني واحد على 6، ايفينمون 4 ايتسيتيرا. يعني كتلاحظوا ان هنا من ايفينمون 1 حتى لايفينمون 6 كيكون عندنا لي بروبابيليتي كتخرج لنا لا ميم بروبابيليتي، لا ميم شانس، ou bien لو ميم ريزولطا خرجت لنا. هاي لا ميم ريزولطا خرجت لنا. كما قلنا ان هاد لي كا فافورابل ولا هاد لي بروبابيليتي كيكونوا كومبريز اونتر 0 و 1. هنا الى كتخرج لنا واحد على 6، الى قسمنا واحد على 6 كتكون 0.17، يعني هي كومبريز اونتر 0 و 1، يعني 0.17 كتخرج لنا الى قسمنا هاد واحد على 6 هي 0.17. داكشي علاش قلت لكم لي بروبابيليتي راه كيكونوا محصورين ما بين 0 و 1. هنا كنلاحظوا يعني اون كونستات كو tous les événements ont le même résultat، يعني كتكون le même résultat ont la même résultat اللي هما probability ديال ليفينمون اي كيساوي واحد على 6، كلهم كيساوي واحد على 6. دونك لي زيفينمون سون ايكيب بروبابل، كما قلنا هما ليكيب بروبابل. دونك هنا كما قلنا ان l'hypothèse de l'équipe probability et هنا vérifier، يعني هنا تفيريفيات، يعني هنا صحيحة l'équipe probability est vérifiée. هنا l'hypothèse de l'équipe probability est vérifiée. دابا غادي نشوفوا l'exemple 2. اللي هو هذا، يعني غنخدموا في نفس الحاجة l'exemple جوج، يعني ناخذ نفس لو دي، يعني نفس الحاجه. واحد عندنا واحد اون لونس ان دي دو سيفاس، يعني نفس التجربه غنديروها، مي الحاجه اللي غتختلف هي غيختلفوا لي زيفينمون اللي غادي يختلفوا. هنا عندنا لونسومبل دي ريفيرونس هو من 1 حتى 6. لي زيفينمون اللي غيختلفوا ايفينمون ان قال لك افوار ان شيفر ايغال 3، يعني هنا خاصنا نحصلوا على واحد الشيفر كيساوي 3. ليفينمون جوج افوار ان شيفر مولتيبل دو 2، انا قال لك افوار ان شيفر ايغال 3، يعني شحال من شيفر هنا كيساوي 3، عندنا غير واحد اللي هي 3.
عندنا 3 وحده هنايا، ما عندناش بزاف ديال 3، عندنا غير 3، عندنا وحده، يعني لي كا فافورابل هنايا هي وحده، على لي كا بوسيبل هي لونسومبل، هنا كتساوي 1/6. هنا قال لك هذا ليفينمون جوج، قال لك افوار ان شيفر مولتيبل دو 2، يعني بغينا واحد الرقم يكون مضاعف ديال جوج. يعني شحال من مضاعف ديال هنا؟ كاين هنا جوج في واحد اللي هي جوج، كاين جوج في جوج اللي هي 4، جوج في 3 اللي هي 6. شحال عندنا من هذا؟ عندنا 3. واحد هذا فيه جوج، حتى هي فيها جوج، حتى هي فيها جوج، يعني عندنا شحال من لي كا فافورابل؟ عندنا هنا 3 ديال لي كا فافورابل على لي كا بوسيبل اللي هما 6. يعني كنلاحظوا هنا اون كونستات كو لي زيفينمون نو سون با ايكيب بروبابل. حيت علاش ماشي هما ايكيب بروبابل؟ ماشي بحال ليكزومبل اللي شفنا في الاول كاملين خرجت لينا 1/6، مي هنا ما خرجتش لينا 1/6. هاد ليفينمون خرجت لينا 1/6، مي ليفينمون جوج خرجت لينا 3/6. يعني هنا ما كاينش واحد ليكيب بروبابيليتي، يعني هنا ما كاينش واحد ليكيب بروبابيليتي، alors que l'hypothèse d'équipe probabilité n'est pas toujours vérifiée. في هذه الحالة راه n'est pas vérifié، يعني ما تفيريفياتش يعني في هذه الحالة. هادشي اللي كاين في هذا الفيديو، كنتمنى تستافدوا. ما تنساوش تشتركوا معنا في القناة وديروا واحد لايك واحد الكومنتير، وان شاء الله حتى الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نهضروا على لي بروبابيليتي توتال. دابا هضرنا على البروبابيليتي سامبل، الفيديو الجاي ان شاء الله غنديروا نهضروا على البروبابيليتي توتال. السلام عليكم.